السلام عليكم، مساء النور. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا التيوريم ديال الكاشي، مبرهنات الكاشي. تيوريم ديال الكاشي. الوغ تيوريم غادي ناخذ واحد تريونغل ا بي سي ا بي سي. دابا التيوريم غادي نبدا الديمونستراسيون تاعها. غنبدا اول حاجه هي هاد لا بروبريتي اللي كنعرف شنو كتقول لي. ا بي سكالير ا سي كتساوي 1 دومي ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان بي سي او كاري. هادشي طبعا شفناه امتى؟ شفناه البارح ولا نهار اخر حصه، نهار السبت. اذا اللي غادي ندير انا عندي الغرض بهاد بي سي او كاري. دونك شنو غادي ندير؟ هاد جوج غادي نديها للجهه الاخرى، غادي بقى ليا جوج ا بي سكالير ا سي ايكال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان بي سي او كاري. اذا هاد بي سي ولا هاد موان بي سي غادي نديها للجهه الاخرى، وهاد دو ا بي ا سي نجيبها لهاد الجهه، غادي بقى ليا موان غتولي بلس. اذا بي سي او كاري ايكال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان 2 ا بي سكالير ا سي. داكور. وشنا هي ا بي سكالير ا سي؟ غادي نديرو دابا لا فورمول تريغونوميتريك اللي هي ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان 2. الوغ هادشي هذا هو لا ديستونس ا بي فوا لا ديستونس ا سي فوا كوس الزاويه اللي بيناتهم اللي هي ا بي ا سي، اللي غادي نديرو لها الزاويه اللي هي في هاد الحاله هادي. داكوغ. وهذه هي التيوريم ديال الكاشي. التيوريم ديال الكاشي شنو كتقول لي؟ سوا ا بي سي ان تريونغل اون ا بي سي او كاري ايكال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري موان 2 ا بي ا سي كوس الزاويه. اذا نشوفوها دابا هنايا، نخدمو مثلا ببي، نخدمو بالراس هو بي. اذا بي سي او كاري حسب الكاشي بلا متجهه، اذا بي سي او كاري زائد بي ا او كاري ناقص جوج في ا بي في بي سي في بي ا في هاد في كوس هاد الزاويه كيعطينا ا سي او كاري. نعاودها دغيا، ابارامون قلبت الحروف في شي. اذا قلنا نعاود دابا ناخذ نخدمو ببي، غادي تكون عندي بغيت هذا، بغيت ا سي او كاري، الوغ ندير ا سي او كاري ايكال بي سي او كاري بلس بي ا او كاري موان 2 البرودوي سكالير ديال بي سي بي ا اللي هي شحال؟ اللي هي 2 فوا لا ديستونس بي سي فوا لا ديستونس بي ا فوا كوس الزاويه اللي بيناتهم اللي هي في هذه الحاله بي. وطبعا الا بدلنا النقط راه كيبقى نفس المعلومات، ما عندناش شي مشكل. بي سي او كاري ايكال هادشي، ا بي او كاري ايكال هادشي، و ا سي او كاري ايكال هادشي اللي قدامنا. نشوفو لابليكاسيون كوريكسيون. الوغ في هاد الكوريكسيون il y a ABC, faire de l'application, il y a ABC un triangle tel que AB égale 3, AC égale 5 et l'angle A égale pi sur 4. المطلوب هو calculer BC. عندي A B C. إذا الزاوية اللي عطاونا شنو هي؟ هي هاد الزاوية، هادي هي pi sur 4. المطلوب مني شنو؟ مطلوب مني نحسب
à la distance اللي هي BC. طبعا شنو غادي نحتاج AB و AC اللي هما ديجا عندي، مي انا بقى لي فقط نعوض. عندنا BC au carré égale AB au carré plus AC au carré moins 2 la distance AP fois la distance ده ماشي AB et AB fois la distance AC fois cos الزاوية A. نعوض دابا شنو هي AB؟ هي 3 au carré plus 5 au carré moins 2 fois 3 fois 5 fois cos l'angle pi sur 4 égale 9 plus 25 تمسحي دغيا 9 plus 25 moins 2 fois 5 c'est 10 fois 3 fois c'est 30 fois cos pi sur 4 c'est racine de 2 sur 2 égale 9 plus 5 il y a 34 moins 30 sur 2 c'est 15 donc 15 racine de 2 alors le guinabli BC au carré il y a 34 moins 15 racine de 2 احنا بغينا BC donc BC غادي تساوي شحال غادي تساوي racine de 34 moins 15 racine de 2 d'accord. La question suivante MNP عندي un autre triangle اللي هو MNP. شنو عندي كمعلومات؟ عندي MN égale à racine de 3 عندي NP égale à 2 وعندي l'angle N اللي بيناتهم égale 5pi sur 6. المطلوب منا هو نلقاو la longueur ديال MP. alors شنو غادي ندير؟ هذا premièrement deuxièmement donc نفس الطريقة بتعطينا MP au carré égale MN au carré اللي هي شحال؟ هي racine de 3 au carré اللي هي 3 plus PN au carré اللي هي شحال؟ اللي هي غنكتبهم MN au carré plus PN au carré moins 2 MN PN cos l'angle 5pi sur 6 égale MN carré, c'est racine de 3 au carré, c'est 3, plus 2 au carré, c'est 4, moins 2 fois 2 fois racine de 3, c'est 4 racine de 3, cos 5pi sur 6, j'ai le الدائرة دغيا هذه pi sur 6 هذه 2pi sur 6 3pi sur 6 4pi sur 6 et 5pi sur 6. Alors 5pi sur 6 c'est quoi? C'est pi moins pi sur 6. Cos 5pi sur 6 égale à cos 6pi moins pi sur 6 اللي هي cos pi moins pi sur 6 اللي هي moins cos pi sur 6 اللي هي moins racine de 3 sur 2. Alors هادشي عطينا moins racine de 3 sur 2 égale 3 plus 4 c'est 7 moins مع moins مشات بتبقى ليا plus quoi 4 غادي تمشي مع 2 بتبقى ليا جوج racine de 3 اللي هي 7 plus 6 اللي هي 13. علاش 7 plus 6 حيت racine de 3 fois racine de 3 c'est 3 donc 3 fois 2 c'est 6 6 plus 7 هي 13. Très bien. هادشي اللي كاين
لا هذه ام بي كاري، هذه ام بي كاري، خصني دابا ام بي. ام بي ايكال راسين دو 13 سي تو. واحد المسألة بغيت ننبه ليها حتى هي خصنا نشوفوها. التيوريم ديال الكاشي، مبرهنة الكاشي، هي الحالة العامة اللي ممكن بها نعرف الأطوال ديال أي مثلث. نورمالمون حنا كنعرفو في مثلث مثلا إلا كان قايم بالزاوية شنو كندير؟ كنخدم بيتاغور تيل كو هذا أو كاري نعتبرو أ بي سي. إذا شنو كنعرف؟ كنعرف بي سي أو كاري إيكال أ بي أو كاري بلوس أ سي أو كاري. ولكن في الحقيقة الأصح خصني ندير موان دو أ بي أ سي فوا كوس الزاوية اللي بيناتهم. شنو هي هاد الزاوية؟ هي 90 درجة. وشنو هو كوس 90 درجة؟ هو زيرو. الوغ هادشي هذا كله فين كيمشي؟ كيمشي للزيرو. داكشي علاش كتبقى ليا فقط هاد لابارتي اللي كنسميوها تيوريم دو بيتاغور. الوغ تيوريم دو بيتاغور هي فقط حالة خاصة من تيوريم ديال الكاشي، هي فقط حالة خاصة من مبرهنة الكاشي. مبرهنة الكاشي شنو كيقول لنا؟ سوا ا بي سي ان تريونغل. ما عندي حتى شي كونديسيون، ما عندي حتى شي شرط. في مبرهنة فيثاغورس كيقول لي سوا ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل اون ان بوين، سوا ا سوا بي سوا سي، ماشي مهم. ولكن اللي يهمنا هو ان بيثاغور كيكون عندي واحد الشرط اللي هو خص يكون عندي المثلث قائم الزاوية. في الكاشي ما عنديش مشكل، المهم هو انه يكون ان تريونغل سي تو. هنا كيف ما كان لو تريونغل هاد القواعد اللي شفنا دابا راه صحاح. اذا هادشي اللي كاين. دابا ندوزو للتيوريم دو لا ميديان. التيوريم دو لا ميديان هي مبرهنة المتوسط. المتوسط هو باش نكتب هادشي تيوريم دو لا ميديان. ملي كيكون عندي مثلث ا بي سي، لا ميديان هي اللي كدوز من ا ومن لو ميليو ديال بي سي. داكوغ، هادي سي اون ميديان تلك طبعا هنا كيساوي هنا. و عندي تاني اون اوتر ميديان مثلا جي كدوز من سي ومن المنتصف تاع الضلع المقابل للسي. عندي تاني اون دانيير ميديان اتسيتيرا. وهادي لا ميديان. الوغ تيوريم دو لا ميديان شنو كتقول ليا؟ غادي ناخد ا بي سي ou bien ABM un triangle عندي هما لي كونديسيون. ABM un triangle A B et M. عندي I le milieu de AB. إذا I هذا هو هذا قد هنا. Calculer la calculons MA au carré plus MB au carré en fonction de MI et AB. هذه هي MI. إذا بغينا نحسبوا MA au carré plus MB au carré en fonction de MI et AB. بينا نحسبوا MA au carré plus MB au carré بدلالة MI و AB. alors شنو غادي ندير هنايا؟ قلنا نورمالمون هي الديمونستراسيون هنا قدامنا، غنعاود نفصل فيها شويه. قلنا MA au carré plus MB au carré égale MA le vecteur au carré plus le vecteur MP au carré. هنا غادي ندخل شال باش من النقطة غندخل شال لو بوين I. غتعطينا إيكال M I، خلي دابا نزيدها زائد IA
au carré plus MI plus IB le tout au carré. Alors هنا يدخلنا هنا نحسبوا هادشي. طبعا هذه متطابقة عامة. هذا عطينا MI au carré plus 2 MI IA plus IA au carré plus MI au carré plus 2 MI IB plus IB au carré. شنو كنلاحظ؟ أول حاجة عندي MI كتعاود جوج مرات. ألوغ هادي شنو غتعطينا؟ هي 2 MI au carré. شنو آخر نقدر نلاحظ؟ عندي جوج MI IA بلس جوج MI IB. هادو غادي نقربو من بعضياتهم باش في الآخر غادي نعمل ديك جوج MI. هادشي بيتها بالأحمر تعطينا بلس 2 MI فاكتور دو شحال؟ بقى ليا IA بلس IB. تري بيان. شنو بقى ليا دابا؟ بقات ليا IA كاري بلس IB au carré. IA au carré plus IB au carré. Très bien. Égal. 2. شنو هي MI au carré اللي هو لو فيكتور MI au carré هو لا ديستانس MI au carré بلس هادشي هذا شنو كنعرف عليه؟ كنعرف بلي إي هو المنتصف ديال أ بي. وإلا كان إي هو المنتصف تاع أ بي ألوغ لا سوم ديال لو فيكتور إي أ مع لو فيكتور إي بي شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا لو فيكتور نول. وإلا كان عندي واحد في هادو إت فيكتور نول ألوغ إم إي سكالير هاد لو فيكتور نول غادي تعطينا زيرو. تبقى ليا هي 2 فوا 0 بلس إي أ و إي بي. شنو كنلاحظ عليهم؟ عندي دابور الكاري وعندي هادو راه متساويين. نحيد ديجا بعدا نحيد لي فيكتور. بقى ليا لا ديستانس إي أ au carré plus la distance IB au carré égale 2 MI au carré plus 2 fois 0 c'est 0 IA au carré IB au carré. شنو كنلاحظ على IA au carré IB au carré؟ هذه هي IA c'est la moitié de AB وهذه هي IB c'est la moitié de AB حتى هي. دونك بعد عطينا هي IA غادي نعوضها بشحال؟ ب 1 sur 2 AB au carré plus IB حتى هي نعوضها باش ب 1 sur 2 AB au carré. يعني دابا ولات عندي هادي منها جوج égal 2 MI au carré plus 2 عندي جوج من هاد AB au carré. إذا جوج في واحد على جوج AB au carré. إذا ما تعطينا هي جوج واحد على جوج au carré هي واحد على 4 في AB au carré. غادي نختزل تبقى لي هي جوج MI au carré plus جوج مع واحد على 4 غتبقى لي هي واحد على جوج AB au carré. وبهكا غادي نكون لقيت MA au carré plus MB au carré en fonction de MI et AB. ها هي MI وها هي AB اللي كنقلب على نكتب بدلالتهم. وهذه هي مبرهنات المتوسط. نمشيو دابا نشوفو تhéorème مع application من بعد. Alors théorème de la médiane. Théorème de la médiane كتقول لي soit ABM un triangle et I le milieu de AB. On a MA au carré plus MB au carré égale à 2MI au carré plus 1 demi AB au carré. نعاود ندير ان تريونغل
ناخدو A B et M وهذا إيه هو لو ميليو. نعاود هذا قلنا عندي A B M وخدينا I لو ميليو M I ها هي. شنو كيقول لي شنو كتقول لي مبرهنات المتوسط؟ كتقول لي ام ا او كاري ام ا او كاري بلس ام بي او كاري. الوغ كنتكلموا على هاد جوج اضلاع ايكال ا كومبيان؟ ايكال 2 ام اي او كاري. هادي هي ام اي هادي ام اي جوج ام اي او كاري بلس ان دومي ا بي au carré. D'accord? نشوفوا l'application correction. ABM, un triangle, et I, J et K, les milieux respectifs de AB, AM, BM. A, B, M, عندنا I هو le milieu ديال AB, عندنا J le milieu de AM, عندنا K le milieu de BM. المطلوب منا sachant que AB égale à 4, AB égale à 4, AM égale à 3, égale à 3, BM égale à 4 تاهي. AB ها هي هذه تتساوي لا 4 ماشي 3. AB 4 AM 3 و BM 4 حتى هي. Alors sachant que هادشي عندنا calculer la distance MI AK et BJ. بغينا la distance MI بغينا la distance AK بغينا la distance BJ. الوغ شنو غادي نديرو دابا حنا بحال كنقلبو على هاد ام اي. هنايا شنو كنلاحظ ام اي فين كاينه؟ كاينه هنا لوسط. اذا شنو غادي ندير؟ غادي نخدم التيوريم دو لا ميديان ونحاول كاع هاد ام اي اللي كاينه هنا لوسط اون. نبدا باش نورمالمون راه نفس الطريقه اللي غادي نخدم في وحده غادي نخدمو فيهم كاملين. نخدمو مثلا بهادي اللي فيها الراس هو بي. اذا شنو غادي نقول هنايا؟ اون ام ولا بي ا au carré plus BM au carré égale 2 BJ au carré plus 1 demi AM au carré. الصعوبة الأولى اللي كتكون عندنا في هاد لي زيكزارسيس بعض المرات هما هاد لي بوان. نورمالمون ما خصناش نحفظو التيوريم بهاد لي بوان بالضبط اللي كاين في التيوريم. خصنا نضبطو التيوريم في ان تريونغل. هنا كنعرف بلي مثلا راه عندي لا صوم ديال هاد لي دو كوتي اللي جاو في الجنب كيساويو هذا اللي الوسط او كاري مضروب في جوج تنزيدو عليه ان دومي تاع هاد الاخر. المهم اتسيتيرا خصنا غير نعرفو نعقلو عليها سورتو في ان تريونغل ماشي نعقلو على لي بوين بالضبط. ماشي مثلا نحفظ انا بيتاغور تيل كو ا بي سي ريكتانغل توجور اون ا. لا خصني نحفظ بيتاغور كيف ما كان لو تريونغل تاعي سوا ريكتانغل اون ا سوا ريكتانغل اون بي سوا ريكتانغل اون سي سوا ريكتانغل اون بي ما عندناش مشكل.
دابا اللي غادي ندير هنايا وغادي نجي نعوض اشنو هي لا ديستونس بي ا. بي ا او كاري سي 4 او كاري بلس لا ديستونس بي ام حتى هي 4 au carré égale BJ ما عنديش donc غنخليها 2 BJ au carré plus 1 demi AM au carré c'est 3 au carré. alors شنو كنلاحظ بقى عندي مجهول واحد اللي هو BJ donc اللي غادي ندير غادي نخليه في طرف وندي كلشي لطرف اخر غتبقى ليا 16 زائد 16 ناقص هاد واحد على جوج في 3 نجيبوها لهاد الشيء غتبقى ليا واحد على جوج في 9 كتساوي جوج بي جي او كاري. دونك نقولو بي نبدلو البلاصة بي جي او كاري تساوي 1 demi facteur 2 16 plus 16 c'est 32 moins 9 sur 2 égale نوحدو المقام 32 fois 2 c'est 64 moins 9 sur 2 égale 1 demi 64 moins d'ailleurs 55 donc égale 55 sur 2 ok مازال ما كملناش هذه دابا راه بي جي كاري انا بغيت بي جي donc بي جي égale racine 55 sur 2 سالينا كاين شي سؤال حتى لهنا منتهى لا ما كاين حتى سؤال مفهوم هادشي تري بيان يلا انت منتهى غادي نخلي لك هادو لغدا هاد قلتي ليا دابا حسبنا بي جي بقى لك اكا وبقى لك ام اي وبقى لك ليكزارسيس داكور يلا مي عندنا غدا ان شاء الله في امان الله موعدنا 3 يلا هضرتي مع ساره صيفط ليها لو ليان مورا ما نحطو ولا قولها تدخل اليوتيوب الا بغات تتبع معنا غدا راه غادي تلقى الليان فلاش يلا بسلام عليك المجتهد